أخلاق ملوك حقيقية، ترفع عن الصغائر، سمو، أخلاق، ذوقيات. يعني بالله عليك، يعني واحد من هذا الأخ الفلسطيني اسمه الشيخ يجي يقول لي حاجة ما أقدر أنطقها، والله ما أقدر أنطقها يا أخي. الواحد يتخيلها حاجة بشعة. استحوا. لذلك أنا أشد على أيديكم يا مغاربة، أشد على أيديكم يا مغاربة، والله العظيم انتبهوا تنزلوا إلى مستوى. أخذوا صورة الملك محمد السادس وداسوها، لا تأخذوا صورة تبون وتدوسوا. سبوا أمهاتكم، لا تسبوا أمهاتهم. سبوا يعني مقدساتكم، لا تسبوا، يعني تبادلونهم بنفس الطريقة، لأنكم إذا جاريتوهم في الأسلوب فستتساوون معهم، وبعد ذلك لن يستطيع أمثالي والمتابعين أن يميزوا من هو السفيه ومن هو الملكي ومن هو الذي عنده دولته أمة والذي دولته رمة. خليكم كما أنتم فوق كذا كمغاربة، خليكم فوق، تنظروا إليهم بازدراء كذا تحت، يعني كأنهم زبالة كذا، تمروا عليهم مرور الكرام، تقفزوا عليهم بأرجلكم أقدامكم دون أن تعيروهم أي اهتمام. إذن هو مش موضوع القطة يا جماعة، فهموا، القطة ليست موضوعي الذهنية الجزائرية. ولماذا الحاجة الصغيرة يعتبرونها إنجاز؟ لماذا افتتاح محلبة إنجاز؟ لماذا افتتاح حمام في الشارع، حمام عمومي، إنجاز يعتبرونه إنجاز؟ ولماذا لفت نظركم صلاة تراويح نطت عليها على الإمام قطة، ولم يلفت نظركم منظر مهيب في مسجد الحسن الثاني، منظر يعني يرفع الرأس، والناس يصلون حتى في الشوارع. صلاة التراويح عند المغاربة، رمضان له مذاق وله شيء ثاني هناك. عندما شفنا الصور من مسجد الحسن الثاني حاجة مهيبة جدا. طيب نطلعكم، يلا نطلعكم. طبعا أنا طلعت رضا هذا لأنه ياسر يتحداه في مناظرة، وعندما نطلعهم كلهم يطلعوا يا إما مسافرين يا إما مشغولين. يعني يطلع عندي يقعد بالساعة وبالساعتين، وعندما تقول له يقول لك أنا والله. السلام عليكم. وعليكم السلام. قفلوا الميكروفونات لو سمحتوا. وعندما هكذا ما أدري ليش أنا كلهم اللي بيطلعوا عندي يجي يقول لك والله يا أخي أنا في العمل بس خرجت البريك، خرجت هكذا وراجع العمل. ما أدري ليش أنتم كل الجزائريين والصحراويين وخصوم المغرب يطلعوا عندي مستعجلين بالزربة. ليش طالعين نتكلم يا أخي أو طالعين؟ قفلي يا أختي، قفلي، لما يجي دورك أنا سأناديك باسمك. لا أنت ليس لو سمحتي لا يشرف. لو سمحتي انزلي تحت. لحظة هذه، أيوة انزلي برا هكذا، اعرفي قبل ما أنا أطردك تنزلي أنت بنفسك. يعني جولي مشغولين. رجاء هذا تعميم للجميع الذين سيطلبون الحديث هنا. لا يجي لي واحد لما ابدا اناقشه او اطلع له مغربي يقول والله انا مشغول يا اخي، عندي العمل، والله انا مسافر يا اخي. الذي مسافر والذي مشغول لا يطلع عندي. الذي متفرغ للمداخلات يدخل اهلا وسهلا. الذي عنده شغل الله يفتح عليك يا اخي روح اشتغل لا تطلع عندي. هذا كلام من الاخر. يلا نبدا المداخلات مع الاخت الكريمه سميه او اسماء سومه، تفضلي. السلام عليكم أخي أسعد. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. أهلا بك، تحياتي للجميع. تسمعيني؟ نعم الحين أسمعك. قلت لك كيف حالكم؟ والله الحمد لله لا بأس. عرفتي الموضوع؟ أنا جيت لقيت لايف بادي، فصراحة شفت إنه نعم. أنا كنت أطرح موضوع إنه مو القطة، ليست القطة ولا صاحب القطة ولا شيخ القطة، هذا شيخ أبو قطة، لا، يعني الذهنية. لماذا تم اعتباره إنجازا جزائريا؟ هي قطة نطت على الإمام اعتبروه أمرا جزائريا وشوء جزائري. وانظروا الإمام الجزائري وصوته حتى هز القطط وهز الكلاب وهز يا ريته يهز تبون، يا ريت إنه تبون يروح يصلي قف هذا الإمام ويخشع مثل القطة. يا أخي يخشع مثل القطة، احنا موافقين.
يطلع شب تبون ولا شنقريح هذول يخشعوا هذا الخشوع الذي في القطة. ودخلوا فيها يا أستاذة أنا أقول لكم هذا عشان أنا عملت مقطع على هذا الموضوع، إنه نوع من السخافات. إحنا كمسلمين يا سبحان الله، معجزة إلهية، القطة تتحرك للقرآن، القطة معجبة بصوت الإمام. قلت لهم عيب، هذا تضحك الناس علينا كمسلمين. يعني قالوها جزائريين وغير جزائريين. يا جماعة عيب عليكم، عيب، هذه اسمها خرافة، اسمها تدليس. الرجال أكل تونة، أكل سمك، أكل دجاج وطلعت عليه. والقطط أليفة، هي تتنطط، القطط تتنطط فوق الكل. وجبنا لكم مقاطع بوذيين ومسيحيين والقطط حقهم، ولا هؤلاء القطط كافرات. يمكن هذيك القطط كافرات والقطة الجزائرية مسلمة يعني، ولا وكبروا الموضوع ودخلوا في العقيدة وأن القرآن خشعها وأني خشعات ما لكم صلوا على رسول الله. أنتم فين؟ ليه العقليات هكذا متحجرة؟ فدا دخلوا منهم هذول اللي عندكم أبو سيف، أبو خيف، أبو سخيف، أبو سروال، هذول طلعوا يهاجموني. وعميل المخزن الذي أساء لهذه الظاهرة الجميلة. كان في هناك صحابي معه هرة، لماذا تصادرون على واحد جزائري أنه هرة تتنطط عليه؟ ما صادرناش، احنا ما صادرناش، وقلنا منظر جميل ومنظر روعة، بس انتم عملتوا إنجاز. أين الإنجاز في أني قطة تنط على إمام؟ وين الإنجاز؟ لدرجة أنه هذا الإمام يذهب بجلابة نسائية يقابله في المرادية، وكأنه عمل إنجاز وطني أو اختراع إلكتروني. وين الإنجاز؟ وبعدين دخلوا يا أسماء أنت ورياض والأخ وليد والأخ اللي فوق في مسألة أنه الرفق بالحيوان. يا جماعة أنتم لا سلم منكم الإمام ولا سلمت منكم هذه القطة الأليفة. يا أسعد الشرعية متوحش، أنت متوحش، أنت لم تراعي شعور هذه القطة الجميلة. وهناك كان صحابي جليل عنده هرة يحطها هنا في هذا ويسموها أبو هريرة، وأنا سميتكم أبو هريرة والجماعة صدقوا الاسم وقاموا أبو هريرة الجزائري. قد اسمه أبو هريرة الجزائري، هذا محماسة ومخناسة ومدري اسمه الوسواس الخناس هذا اللي نطت عليه هذا، قد اسمه أبو هريرة الجزائري. وإيش الوقاحة وصلت إلى أنه هؤلاء الذين يهاجموني الذي هم قدم اللي معاهم، أنا أأنف أن أذكر أسمائهم، لكنهم موجودين في الفيسبوك وهم يهاجمون أسعد الشرعي الذي كان قاسيا والذي لم يتحلى بالرفق بالحيوان. شوفوا، يطالبوني أن أكون رفيقا بالحيوان، والله أنها مطالب حق، ولذلك لابد أن أكون رفيقا بتبون وشنقريحة وكل التبونيون الأغبياء، لأننا أنا أعتقد أنه أكبر حديقة حيوان هي الموجودة بين تونس والمغرب، وينبغي أن احنا نتعامل معكم بالرفق للأمانة. يعني قفل ميكروفونك يا أخي، قفل ميكروفونك، لا تستلمعني، قفل ميكروفونك، قفل. أنا الآن أرد يعني لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. جماعة عاملين علي هجمة علشان قطة، على أبوك على أبو قطتك يا أخي. أنا أجيب لك 50 قطة و50 كلب يا أخي، وش بعد أبوها 50 كلب و50 قطة؟ إيش يجي يقول لك الرفق بالحيوان؟ لا، وبكل وقاحة يريدون أحاديث نبوية صحيحة إنه القطة ليست نجسة وأنهن من الطوافون عليكم والقطة من الطوافين وكذا، والنبي كان لم يعيب على أبو هريرة بل سماه أبو هريرة. واليوم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أكبر واحد روى عن النبي صلى الله عليه وسلم واحد كان عنده قطة. فلماذا تعيبون علينا نحن الجزائريين أن يكون لدينا أبو هريرة؟ وأوردوا أحاديث أن النبي أوصانا بالحيوانات وأن النبي أوصانا بالقطط، ونسوا أن النبي نفسه صلى الله عليه وسلم أوصانا بالجار. وأنتم أوسخ جار وجد على وجه الكرة الأرضية هم جيران المغرب. أنتم أينك من وصايا النبي صلى الله عليه وسلم في الجار؟ أينك من وصايا النبي صلى الله عليه وسلم وفي الإسلام نفسه وفي الآيات التي تحث على عدم قذف المحصنات وعلى الفحش من القول؟ مارستوا كل القبح وكل الدناءة وكل القذف وكل الأذى، وما تركتوا أذى في إخوانكم المغاربة إلا وما مارستوه، ونسيتوا الآيات ونسيتوا النصوص ونسيتوا الأحاديث. لو جيت تذكر لي نصوص وذكرت الإسلام والدين في القطة الجزائرية التي قهرت المخزن، قهرتكم القطة. يا ساتر عليكم.
هنا نقاشي هنا يا جماعة، نقاشي معكم أنتم الذين ستتحدثون، لماذا الذهنية التبونية تفرح بحاجات تافهة وتعتبرها إنجاز؟ يعني كما ذكرت لكم 3 أمثلة: افتتاح حمام في الشارع، وزير افتتح وزير حمام عمومي، افتتاح محلبة، وزير بالكرافتة وفي وسائل الإعلام، حاجات تافهة، قطة نطت على واحد. لماذا الحاجات التافهة يرونها كبيرة؟ هل لأنهم هم صغار، أم لأنها حاجات كبيرة في نظرهم وهي حاجات تافهة في نظرنا؟ يعني الحاجات التافهة التي في نظرنا عندهم حاجات إنجازات. يعني تخيل مثلا المغرب، المحلبة هذه، والله كنت أشوف محلبات، في واحد في الدار البيضاء الله يذكرها بالخير عنده محلبة عصير يا جماعة عسل، المحلبة في كل مكان. هذا أمر تافه جدا، حتى ممكن واحد يغلق محلبة ويفتح محلبة في المغرب ما حد يحس به. عندهم عملوا إنجاز. هنا مو موضوعي القطة، رجاء ما عاد أحد يذكر لي القطة، موضوعي الذهنية. لماذا الحاجات التافهة تعتبر عندهم إنجازات؟ هل هذا فقر في الإنجازات؟ ما عندهم إنجازات لدرجة أنهم يفرحوا بأي حاجة؟ هذا الذي سنناقشه. تفضل يا أستاذ أسماء، ثم رياض، ثم الأخ وليد، أو بالدور من تحت إلى فوق. السلام عليكم. أنت قلت أنك لا تريد أحد أن يتكلم عن القطة، ولكن لا يعني ما نريد نركز على الظاهرة. أنت تستطيعي تدلي عليها بس ليس على الظاهرة. هناك مثل مغربي يقول: الفقيه اللي نتسناو بركته دخل الجامع بلغته. لحظة، أنا تعجبني أمثالكم، ترجمي لو سمحتي. الفقيه اللي نتسناو بركته، الفقيه الذي ننتظر منه البركة، أيوة، دخل الجامع ببلغته، دخل الجامع بالبلغة أو بالصباط أو بالشيشة. أيوة. هي هذه. سأجيب الشيخ أبو قطيطة الكراغلي الذي أساء لنا ولملكنا بشعر للشافعي: والصمت عن جاهل أو أحمق شرف، وفيه أيضا لصون العرض إصلاح. أما ترى الأسد تخشى وهي صامتة، والكلب يخصى العمر وهو نباح. أما بالنسبة لمن هاجموك وقالوا أنك ضد الرفق بالحيوان، نقول لهؤلاء الكراغل ما قاله الإمام حسن البصري لرجل من كربلاء يسأله عن حكم قتل الذباب في الحرم. قال: عجبا لكم يا أهل العراق، تقتلون الحسن والحسين وتسألون عن قتل الذبابة في الحرم، تقتلون 400,000 جزائري في العشرية السوداء، تهددون المنطقة كلها بعصاباتكم، ثم تسألون عن الرفق بقطة الإمام أبو قطيطة الكراغلي. فعلا عجبا لكم. ماذا من أنت؟ ما هذا؟ شكرا لك، شكرا. توقفي هنا، توقفي وآخذ رياض وبعده وليد. تفضل يا رياض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أخي أسعد، لازم تفهم أنه أي إساءة جات من هوك إلى المملكة المغربية لهم تعتبر إنجاز. يا أسعد، يفطرون بالمغرب ويتغدون بالمغرب ويتعشون بالمغرب وينومون المغرب. المغرب من صباح لليل. يا أخي، هاد القطة هادية اللي شمت ريحة السردين ولا شمت ريحة الدجاج ولا كاين دجاج ولا أي حاجة في هاد الإمام، أنا أصطنح واش تقارن صحابي رضي الله عنه، صحابي بإنسان يرقص مع الفتيات باللحية ديالو، وكاين الفيديو ديالو يا أخي أسعد، بإنسان أساء لمالك ابن الملوك. ولكن هاد العقلية يا أخي أسعد عقلية كبرانية، عقلية مجرمة. أنت جزائري يا رياض؟ هو أنت؟ نعم، هو أنا. نعم. أنت الجزائري الذي يسكن في المغرب؟ نعم يا أخي، سيقولون أنك لست جزائري الآن. أسعد، نعتوني بخائن، هددوني بالقتل، هددوني بالموت، نعتوني بكل أسامي، ما قالوا فيا أسعد. وريت لهم جواز السفر ديالي
ما راهش عندي دابا. انا عندي دابا كارت سيجور. تحب نحل الكاميرا انا في العمل؟ تحب نحل الكاميرا دابا نوري لك كارت سيجور؟ لا انا شخصيا انا ما اهتم بالجنسيه، انا اناقش الافكار. بس هم يجي يقول لك انت يعني يغضبون انه في جزائري في المغرب يقول كلمه حق في المغاربه، هذا يقتلهم يعني هذا ما يريد. لذلك يقولون انت مغربي. يا أخي 10 سنوات وأنا مقيم في المملكة المغربية، شفت غير الخير والإحسان من عند خوتي المغاربة، أكل معهم أصلي معهم. البلد من أجمل البلدان اللي شفتها في حياتي. كان لي الشرف أني زرت الأقاليم الجنوبية في الصحراء المغربية. ما أجمل مدينة العيون، وما أجمل مدينة الداخلة، وما أجمل المناظر الخلابة لهناك. كان لي الشرف أني زرت المملكة المغربية من شمالها إلى جنوبها. المغاربة نساء ورجالا. 10 سنوات وأنا وزوجتي في المملكة. ابنتي وابني انسادوا في المملكة. أقسم بالله يا أشرف، أقسم بالله وأنا صائم، ولا مرة واحدة مغربي قلل معايا الاحترام أو قال شي كلمة غير مناسبة، مع كل المشاكل اللي بين البلدين. لكن في المقابل هناك مغاربة في الجزائر أيضا ينعمون بعيش رغيد وما حدا ضايقهم. هناك مغاربة في الجزائر عايشين بخير وعلى خير، ليس لهم دخل في هذه المشاكل. وهناك حتى ناس عندهم قنوات في اليوتيوب. أيوة. ولكن هذاك النظام يا أخي لازم تفهم يا أسعد أنه هذاك النظام لو كان يلقى يفيق الصباح يورك على بطونة يمسح المغرب. علاش؟ لأن المغرب فيه تي جي في، لأن المغرب فيه بنية تحتية، لأن المغرب فيه. نعم. ابقى معي أنت بس أريد أن أنوه المقطع الذي فيه الشيخ يرقص وليس الشيخ، هذا للأمانة العلمية وليس هو. على كل حال ليس هو يعني للأمانة العلمية، وهو ليس موضوعي هذا الشيخ يا جماعة. أنا أقول لكم ناقشوا لي الذهنية الجزائرية، لماذا يعتبرون الشيء التافه إنجازا؟ وهنا أنا أريد واحد يحلل لي نفسيا هذا. خليكم من الشيخ وخليكم من الهرة يعني، إلا إذا ذكرتوهم في معرض الحديث. وليد تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. ما عندناش تاش انجاز هذا اللي كنت تهضروا عليه. القط انجاز ولا كيفاش؟ تاع الجزائر هو القط ولا كيفاش؟ انتم لانه القطه الجزائريه عملت انجاز يعني، ما ادري ايش قضيتكم انتم. لكن حتى غادي يا خويا صاير القطه طلعت فوق الامام وسلمت عليه ووديت ما نزلناش هضرنا عليها، وهذا مش انجاز تاعنا حنايا. انجاز القطه. لا انجاز القطه مش انجاز الجزائر خويا. القطه الجزائريه طلعت الجنسيه يعني. كان والو والله ما كان حاجه اخويا. والله انا صايم بغيت غير نقول لك بلي انا عندي مغاربه صحابي هنا، نسكن في الغرب الجزائر. ايوه عندي مغاربه هنا يخدموا معايا، ناس ملاح، ما عندي حتى مشكل معهم. وهادو اللي راهم يديروا في المشاكل هادو تاع السياسه هادي حنا خاطينا اخويا والله. جميل. شفنا هادي راه رمضان العواشر، حنا ما عندنا حتى حاجه معهم خويا. وانا عندي صحابي مغاربه ما شاء الله الله يبارك. وهذا ما نقول لك خويا. وهذا رياض هذا اللي قال لك ينوضوا على المروك ويرقدوا على المروك، ماشي كاع الناس كيف فهمتني. احنا ما عندنا حتى مشكل معهم. انت ما عندك مشكله انت كشخص يعني. انا ما عنديش مشكله معهم، عندي مشكله كي نسمعهم يعايروا الشهداء، ما نبغيش، ما نكذبش عليك يا اخي. هما كي يعايروا الشهداء نكرههم انا. ما حاجه اخرى ما ندخلش فيها والله، ما ندخل فيها. الشهداء قد قلنا لكم هم لا يقولون شيء، بس يعني الناس يشككون في العدد فقط، هذا هو كل ما في الأمر. وهذا ليست مشكلة يعني، ليست قضية. في شهداء في الجزائر، هذا لا ينكرها أحد، لكن مليون مستحيل يكونوا مليون. هذا هو التشكيك الوحيد. عموما شكرا لك يا وليد، بارك الله فيك. انا والله ما عندي مشكل خويا، وراح نزور المروك المغرب ان شاء الله مور رمضان. اني جاي تما ان شاء الله. ان شاء الله. جزائري يمدح في المغاربة ومغربي يمدح في الجزائريين، يعني شيء يعني رائع، شيء جميل. هذه تعتبر لفتة جدا رائعة في هذا اللايف. شكرا لك يا وليد. شكرا لك. دعوني دقيقة.
القرش، خليني اطلع القرش، والله القرش من زمان. طيب اسماء ورياض، اذا عاد عندكم شيء تستطيعوا تقولوه تفضلوا. نعم، السلام عليكم. أنا أعتقد أن القطة بالنسبة لهم إنجاز، لأن التافهين والصغار يعتقدون كل الأشياء التافهة ذات قيمة ويتمسكون بها، لأن ليس لديهم إنجاز ويحبون أن يثيروا الانتباه، يقولوا للعالم نحن هنا، لأن لا أحد يتكلم عنهم. هذا نعم، هذا هو رأيي في العقلية. وسأختم: وارفق بأبناء الغباء كأنهم مرضى، فإن الجهل شيء كالعمى. فسأترك المجال للناس. تحياتي. شفتوا يعني ظهور الملك محمد السادس في صلاة الجمعة، ما أدري ليش ازعجهم، يعني رغم أنه الملك خرج وصلى، ومن أمس وحملة شعواء على شخص الملك بشكل هستيري، فقط لأنه خرج في الصلاة وصلى مع الناس ورأوه، والمغاربة فرحوا برؤية ملكهم. والله وأنا أتصفح الصفحة كله هجوم على شخص الملك من أمس، هستيريا حصلت فيهم، هستيريا، نسأل الله السلامة والعافية. أسماء بارك الله فيك ومرورك دائما مميز، شكرا جزيلا لك. يا رياض أخيرا يا رياض.